في حال الإصابة بالرشح لا ننسى منتجات العسل، طبعا إذا ضمن المصدر الجيد. البروبلس رائع جدا تناولا وتقطيرا بالأنف وبجميع أشكاله مرحب بها. شمع العسل طبعا مرحب به بشكل ممتاز مضغا وخلطا بالعسل. كذلك لا ننسى حبة البركة. حبة البركة رائعة جدا سواء تناولها كما هي أو تناولها أو خلطها مع العسل. يتم خلط ما يقرب من 50 جرام من حبة البركة لكل كيلو من العسل. وأيضا ليس يعني إن توفر الشمع العسل إضافته بيكون ممتاز جدا، وإن توفر البروبلس لإضافته أيضا يكون رائع جدا.